احنا كنا سعداء انه نعمل ورشة عمل عن اضطرابات التنفس اثناء النوم ونجمع نخبة من اطباء الامراض في مختلف التخصصات. انا سعيد جدا انه يكون معي اثنين من اعلام الطب في موضوع اضطرابات التنفس اثناء النوم، وبهمني اسمع رايهم في البروتوكول اللي بيتبعه المركز الاوروبي لطب الاسنان. خلينا نسمع مع بعض دكتور ديفيد وبعدين دكتور فادي. دكتور ديفيد. Thank you so much. I'm Dr. David McIntosh, Australian ear, nose and throat doctor, visiting here at the European Dental Centre, the leading place in Oman, Jordan, Middle East and soon to be the world in breathing and sleep problems. Thank you David. دكتور فادي. دكتور فادي عنتر، أخصائي طب أسنان أطفال، بشتغل كمان بالسليب دانتسري عند الأطفال وعند الكبار. الحقيقة مثل ما قلت امبارح، وأنا بشكرك دكتور مهند أنك جمعتنا امبارح وجمعت النخبة من كل الاختصاصات الموجودين بالأردن، والحلم اللي شفناه امبارح حلم اليوم طبق بوجود البروتوكولات اللي عم تتبع بهذا المركز. يعطيك العافية وإلى الأمام على طول. شكرا لكم.